Donc, le bonjour. On passe à la correction de l'exercice numéro 3. On demande de tracer le logigramme d'un compteur asynchrone modulo 16. Donc, c'est un compteur modulo 16 en utilisant des bascules JK à front descendant dont les entrées asynchrones ou bien les entrées de forçage S et R sont activées au niveau haut. On va aussi, on va prévoir une entrée de remise à zéro du compteur اللي هو باش نستعملوه un bouton poussoir normally open اللي هي ouvert au repos. Donc هذه الحاجة الجديدة هي on va avoir un bouton de remise à zéro. Qu'est-ce que ça veut dire remise à zéro? Donc في أي moment الكونتور قبل ما يكمل السيكل نتاعو نجمو نرجعوه للزيرو. Donc نشوفوا أول حاجة نبداو بها de déterminer le nombre de bascules nécessaires. Donc عندنا الموديلو n égale à 16 كالعادة اكتبوها entre 2 à la puissance n-1 et 2 à la puissance n. Donc باش تواتي لهنا باش تجي بين شنو؟ بين 2 à la puissance 3 et 2 à la puissance 4. Donc 2 à la puissance 4 اللي هي 16 فما égalité لهنا. Donc automatiquement le modulo 16 est égal à 2 à la puissance 4. Alors نجمو هنا نستنتجو اللي le nombre de bascules nécessaires n هو 4 bascules. Et puisque n اللي هو 16 est égal à 2 à la puissance 4, donc cycle مش يكمل بكله. Donc c'est un cycle كيما في l'exercice اللي قبله, c'est un cycle complet. أنا exprès عملتهم l'exercice الأولانيين كلهم cycle نتاعهم complet et sans forçage. Donc on n'a pas besoin de forcer le compteur à revenir à zéro avant qu'il termine son cycle. Donc cycle هذا تاع الموديلو 16 باش يحسب لنا من 0 حتى لقداش؟ حتى ل 15. من 0 ل 15 ديما السيكل يبدا من 0 ل n موان 1 يعني الموديلو نقصوا منه واحد موديلو 16 دونك يحسب من 0 حتى ل 15. باهي دونك يعني من 0 0 0 4 sur 4 بيت نمشي تكون حتى ال 1 1 1 1 اللي هي ال 15 ou bien f en hexadécimal. Donc on passe à l'exécution. On va réaliser الوحده نتاعنا. دونك كيما الاكزرسيس الاخر حضرت دوكيمون باش ما نضيعوش الوقت. عندي لهنا 4 باسكول جي كا كيما قلنا اللي طلبهم منا. لي باسكول جي كا هذوما افرون ديسوندون دي باسكول افرون ديسوندون وعندهم دي زونتري دو فورساج اس سي ار اكتيف او نيفو او. دونك اول حاجه نبداو بها نشوفوا شنو اللي باش نحتاجوه وشنو ما نحتاجولوش. بالنسبه لي زونتري دو فورساج A1 ما نحتاجوهمش. دونك بويسكو هما اكتيف او نيفو او هنا لازم نربطوهم بالجي ان دي بالزيرو. دونك باش نعملو باش نربطو هذوما كلهم الاس هذوما كلهم مع بعضهم نربطوهم الكل هكا وباش نهزوهم للجي ان دي. نربطوهم في جي ان دي. دونك بالطريقه هذه الفورساج ان الكل ما عادش يمشي. بون الحاجه الثانيه اللي باش نعملوها باش نحولوا هالباسكول نتاعنا الباسكول تي. لي باسكول الكل باش نداو دي باسكول تي. كيفاش نحولوهم باسكول تي؟ لازم لي زونطري جي تتربط مع الكا لي دو زونطري نتاع لونكلونشمون و ديكلونشمون وين يمشيو لو بلوس في سي سي. دو لا ميم فاسون كيف الباسكول الثانية نربطو جي مع الكا ونهزوها زادة هي للفي سي سي. الثالثة دونك الكل نحول فيهم توا من باسكول جي كا لباسكول تي ايكيفالونت. دونك نربطوهم زادة كيف لهنا. آخر واحدة نحول الباسكول الثالثة من باسكول جي كا الباسكول تي. هذه transformation nécessaire pour avoir un compteur asynchrone. باهي شنو اللي بعد il faut lier les bascules. donc l'horloge الاولى كيما قلنا نتاع الكيو زيرو هي مش تجي فيها l'horloge de synchronisation. اول horloge نحط فيها السينيال d'horloge الهاش
دونك هذه الهورلوج. بالنسبة للهورلوج تاع الباسكول الثانية، بويسك هي لهنا لونطري، نعاود نذكرو بالفورمول. عندنا إذا كان عندنا l'entrée d'horloge I à front descendant, à quoi égale? Est égal à QI moins 1. إذا كان عندي le front descendant، donc هنا QI moins 1. donc c'est-à-dire l'entrée نتاع الباسكول هذايا مش يجي مع السورتي نتاع الباسكول اللي قبلها الكيو. نفس الشيء هذا باش يجي لهنا، دونك باش يوليو اون سيري، وهذا باش يجي لهنا. باهي عطينا لي سورتي تو. لي سورتي هما هذايا هو الكيو زيرو، هذايا هو الكيو ان البيت الثاني، هذايا الكيو تروا الكيو دو بلوتو، وهذا هو البيت اللي هو الام اس بي اللي هو هذا. دونك هذا هو الام اس بي the most significant byte. donc c'est le Q. donc 0 1 2 3. وهذا هو ال LSB دونك اللي هو ال Q0. بالطبيعة هذه هي باش تكون ال Q1، هذه ال Q2. دونك هذوما لي سورتي اللي باش يعطيونا الكونتور بينير نتاعنا كي كونت موديلو 16 دو 000 1 يعني بالديسيمال من 0 حتى ال 15. باهي اش بقى لي تو الحاجه اللي ناقصه ما خدمناهاش في الاكزرسيس هو لو بوطون دو ريميز ا زيرو. شمعناتها الريميز ا زيرو؟ اون فا فورسي تو لي بيت تو لي سورتي كيو 0 حتى الكيو 3 ا ريفينير ا زيرو. شنو هي ليليمون اللي لازم يعمل لنا هذه؟ هو لونطري اسانكرون ار تاع الفورساج هذا. باهي وقتاش يخدم هو الار هذا؟ يخدم كي يكون في الان. دونك لهنا باش نجي نربط الار هذوما الكل مع بعضهم تاع الفورساج، وبعد باش نهزهم لهنا للبوطون بينات البوطون والريزيستونس. علاش بينات البوطون والريزيستونس؟ خاطر كان نحط لي زون تاعي لهنا قبل البوطون، شنو اللي ربطهم في الان؟ دونك اوتوماتيكمون لي كونتور الكل باش يوليو ديما في الزيرو، ما عادش يخدم الكونتور. كي نحطهم لهنا بعد البوطون اللي هو اوفير اوروبو، دونك اوتوماتيكمون كيبدا البوطون مش منزول اوروبو، هذا فاش مربوط فيا لا ريزيستونس دو بروتيكسيون مربوط في جي ان دي. دونك النيفو لهنا زيرو، وقت يبدا النيفو زيرو الكونتور يخدم عادي والفورساج ما يمشيش. اون فوا نزلنا على البوطون شي يصير؟ البوتونسيال اللي اقرب للبوان هذا هو البوتونسيال البلو هو اللي هو الان الفي سي سي. دونك هذه باش ما يصيرش كل سيركوي، دونك تكون ريزيستونس كبيره فوق 10 كيلو فيصير البوتونسيال 1 يتعدى للار ويرجع الكل لزيرو، وهكا نتسميو صنعنا ان كونتور موديلو 16 افيك ريميز زيرو. يعني الكونتور نتاعنا يبدا يحسب من 0 حتى ل 15 في اي لحظه 1 في 2 في 3 في 4 في 5. اون فوا نزلنا على البوطون بوسوار يصير فورساج زيرو والكونتور يرجع من الاول بالكل ويعاود السيكل نتاعو.